واحد الخطرة واحد المدام قالت لي جاية ليك المديه، قالت لي راني جاية نوميديا. قلت لها كيف جاية نوميديا؟ ما فهمتش. قسما بالله تشوفني ما تعقلنيش. انا عم بالي blague ولا عم بالي زعما شو هكا، زعما باش تبين روح بلي شابه برك ولا. حتى لحقت l'agence تاع مديه، قلت سيدي احمد على بالك الناس كاع راهي تشوف فيا، ما imaginيتش هكا، راهم يتبلاو فيا. ايه كيفاش جيتي؟ جيت لابسه شوية شغل هكا، mes pieds راهم يبانو c'est tout. هاك حكي مع الطاكسيار، قول له بلي راني جاياتك ليك نتايا، d'accord، باش يعرفني بلي راني جاية ل personne، باش ما يتبلانيش ولا في الطريق ولا كش ما يدير لي. جوزيولي يالو نضربو بواحد la voix consommيت الرجله تاعي كاع في l'appel هذيك. الو oui. يالو، لاباس بخير؟ والله الحمد لله. العزيز جيبها كيما ستاد. شو مستعد نجيبها قد كي وشو مستعد نجيبها؟ جيبها كيما ستاد تاع الامام الياس. فري فري. ما تطولش. فري، دوك نجي دوك نجي. اللي نقول لك الغولة ركبتها له في طوموبيل ب la voix، الغولة كانت راكبه معاه. راني نستنى الحق الطاكسي، انا كنت قاعد هنا والطاكسي هكذا سبقتني شوية وحبست باش تنزل. فتحت الباب ونشوف رجلها تخرج، شغل رجلها بدات تخرج هكذا باش تحط في القاعة. حطت رجلها في القاعه، مازال ما لحقناش للبسه. دوك تلحق اللبسه، دوك تلحق، دوك تلحق. جازت ال tibia، من بعد جازت ال genou ودخلنا في ال cuisse. مازال ما لحقتش، مازال ما شقماش نص ال cuisse، 25% من ال cuisse باش بدات تتغطى الحالة 5%، 5% لابسه. انا نقول لك بدات تخرج، بديت نغض في الباصر، مازال ما هبطتش من الطوموبيل. قلت بالك حصلت كاش عفسه، كاش عفسه حصلت، بالك حصل حوايج يا بري دوك تهبط كلش. والو، خرجت هكذاك وجات تجري تسلم عليا قدام الناس. ما يديروش هكا في مديه. سيد احمد ونضرب، خزرت هكذا في الناس، درت عيني في الناس. اني نقول لك الدنيا كاع حبست. الرايس شجر شجر كان يضرب فيهم الريح وحبسوا الناس، حبسوا. واحد واحد دفقت له القهوه، القهوة حبست في السماء، السحاب حبس. شفت كدير ستار في البلاي هكذاك. وبديت نمشي معاها برا، نشوف غير الريسان تاع العجايز يديروا لي هكذا. حسيت روحي راني رابط كباري، راني نمشي به كباري متنقل. وخفت انا والله انا انسان مسالم، انا ما نقدرش نتضارب، فهمتني؟ تسمى كان يتبلاونا خلاص، بالك يتحمي عليا. بصح دركا خلاص، دوكا كليت فاكهة الشيطان. بكري كنت بلا فاكهة شيطان. بديت نمشي، وين نديها المديه؟ ما كاش وين تديها. عندنا واحد البلاصة في المديه اسمها la place. هاد البلاصة يقعدوا فيها الشيوخه les retraités. كيفاش يجيبوا ال vide في ذيك البلاصة؟ يضربوا بالعكازات، يديروا باطن يضربوا بالعكازات. اقسم بالله الدبزه تبقى من الزوج للربعه. نديها تشوف الصراع العكازات من الزوج للربعه. راني نقول لك رداد رداد شنو؟ وين نديها؟ وين؟ علاش جيتي هكا؟ وش بيك سيد احمد؟ وش بيك تخسر فيها؟ كاني لابسه normal. كيف كي لابسه normal؟ كيفاش كي لابسه؟ الناس يشوفوا فينا يحسك شغل كرافت كاروس. لا معاك على بالك. وجزنا على اصحاب العكازات. واحد من العكازات شافينا يضرب، بقى يضرب غير الخصم. الخصم كان عاطينا بظهره، بقى يضرب هكذا. الخصم عندهم لغة spéciale هما. وتسي باي ايه دارو كاع. ها ها كملت نمشي، قلت نديها الجامعة، جامعه des couples بلاصة publique. بديت نمشي كيما الجامعة، رايح في الطريق، ما نقولوش اسم البلاصة باش ما يزعفوش علينا تاعين الذهب. واحد كان في المكتبة تاع تكنو سباغ، كان يعلق، مانيش عارف كان يدير، وشاف زوج cute جايين، وحده بالميني وواحد وجهه احمر. بدا يهبط بالعقل كيما Uncharted 4، شريك تاع Uncharted 4 ديك تاع هو هابط. وانا عرفته بلي حيتبلعني، جبدتها من يدها قلت لها نقطعوا الطريق. non نمشي هنايا نقطعوا الطريق، non نحي يدك نقطعوا الطريق، ما تمشيش معايا. ما نمشيش معاك، نمشي هنا نقطعوا الطريق. non يهبط بك فاش داير السيد. شفت دوك الوحوش تاع One Piece اللي يجو يبانو حيبكو؟ شكون شاف الوحوش تاع One Piece؟ كشغل يجو دايرين هكذا هكا، يجو دايرين هاو الوجه تاع وحش في One Piece يدير 400 مليون بيري، يجي يزرق ويبان حيبكي ويهضر بعقل. وني موسين دايرو مويريوا ويويضو. والله غير هكذا هكذا هابط، انا نقول لك هكذا باش تقطع الطريق. هبط لحق لليابسه، خبط يدو هكا صفق. واش حنوني راك تاكل مقروط؟ درت ليه ماشي مربي. وش راح نقول له؟ نقول لك يدير 400 مليون فيرس.